ها هو المكياج كملته، ما راهش مكياج قال له tutoriel اللي كبير وتفننت فيه، زعما حاجة des couleurs foncées، mais pour moi c'est facile، facile à réaliser. شوفوا، نبغي هاد le visage sculpté، التكساس بلا تكساس حوجي انا، surtout كي نكون هكا مبلاطيه شعري نبغي حاجة هكا، soit يكونوا les yeux smoky، soit يكونوا les lèvres foncées. donc انا اليوم j'ai préféré que ندير smoky. شحال ما درتش سموكي، توحشته. هذه هي مروه، يا تكون les yeux foncés يا les lèvres foncées، في زوج foncés لا يمكن، لا يجوز. voilà، دوك نلبس وتشوفوني. oh là là، عاود جيتكم بال look التالي تاعي. كما كنتو تشوفوا حاجة simple، هاد le top blanc شريته من ال magasin Osman Bey، c'est à petit prix، شباب. وهاد le jean من LC Waikiki، هاجو تشوفوا، hop là، هاد le jean LC Waikiki mom jean كما تشوفوا. يوبي ويا ويا كاع، كما كتشوفوا هاد الجين شباب mom jean، وهاد les baskets من بيوما. ان شاء الله يكون عجبكم. غادي ندير perfecto زارا تاعي ونخرج. les accessoires تاعي هادو كاع ملي كنت في الجزائر في سعيدة، هادو كاع جاوني des cadeaux. هادي cadeau من ماما، هادي cadeau من اسلام خويا، هادي cadeau من l'amie تاعي، وهذيك خاوتيني عندي من سعيدة، هادي كيف كيف. المهم هذا سيتو من LC Waikiki. كاع ملي جيت touriste لاسطنبول في قبل 4 سنين شريتها. donc وليت لكم شوفوا، نسيتكم زعما صح تاع ربي، نسيتكم باش نصور معاكم. خرجنا من الدار مشينا خدينا واحد الحاجة كنا خاصنا نقضوها، وجينا فطرنا، و فطرنا في هذا الاخر، هذا كيما المخبزه، mais يديروا فيها des salades، يديروا فيها les soupes، يديروا فيها صوالح خفيف. Les salades تاعها incroyables incroyables. دينا une salade تاع le riz روعه، نسيت ما صورت لكمش، dommage. الناس لها في الانستغرام شافوا شدينا ودينا une salade تاع champignons و une salade de pommes de terre، ودينا يفرح sarmas. هوا tellement عجبونا و tellement بنان. هما هادو ماما راحت دايتهم زادت منهم tellement اليافراك sarmasي تاعهم كي داير ما يشبعش منه. وانا ديت بكلافا، شوفي داك تشوفوا voilà، و même اسلام دا بكلافا واحدة اخرى، ودينا شاي. Vraiment ماكلتهم ما تنشبعش، والبكلافا تاعهم لا يعلى عليها، شابه شابه. شوفوا كان البكلافا اللي كنتها شابه عندهم وعند مادو، هما اللي عندهم vraiment بكلافا شابه. ها هي ماما، ماما شو تقولي لهم؟ السلام عليكم، كيراكم ça va؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير يا رب. Buyurun. ديك شوربة عدس اللي دايرة. احنا كنا ناكلو غير في مادو، mais ملي découvrينا هاد البلاصة ناكلو غير عندهم. هي هنايا الفرع تاعهم تاع الشلايط. Au début من جينا ما كنتش كاع نبغي شاي تاعهم، mais دوكا ولا ادمان. ها هي هذا اسمه المخبز. دوكا دخلت لهاد ال magasin قلت نديكم تشوفوا. نسيتكم، راني في Impa Gross. Impa Gross هذا يبيعوا فيه كلشي كاين، grande surface، فيه les prix بسومة ال gros، يبيعوا بسومة. حنا دوكا نستناو في هذا الراجل اللي يبيع هنايا le vendeur باش ينقي لنا الحوت. حنا دينا منا الروجي. شحال نقرا، قلع عندنا الريسان، قلع كلشي، يعطيه الصحة. علامة ندو نقلو هذا مكان c'est bon. دوكا راني خارجة نمشي la caisse directe، من بعد ان شاء الله نصوركم. لا ولا دوكا ولينا للدار، هذا دخلنا راها 9:40 هكا. هذا وين جينا. عجبني اليوم شعري شد لي غاير malgré منا قاعد يتحل ونعاود نسقمه، mais ça va منا شد لي ما ديرونجينيش، قعد fixé يعني بلاطيته بواحد الجل، دوك من بعد نوريه لكم. المهم دوكا بغيت نقول لكم باللي وصلنا la fin تاع la vidéo تاعنا، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم، ونتمنى ان شاء الله تكون ظريفة خفيفة عليكم، ونتلاقوا في فيديو جديد. تهلاو في رواحكم.